السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم جبت لكم هذا الكراتان يوجد في 10 دقائق ويجي يقطر بالبنه. نروحوا نديروه مع بعض. هنايا في مقلاة حطيت شوية تاع الزيت، ضفت عليهم بصله اللي كنت قطعتها الى مربعات صغيرة، قليتها مليح وضفت عليها les escalopes تاعي اللي كنت قطعتهم الى مربعات صغيرة، هما ثاني قليتهم مليح حتى يتحمروا لنا. بعدها ضفت عليهم التوابل اللي هما ملح، فلفل اسود، كركم، زنجبيل وتوابل الدجاج، ونرجعوهم فوق النار حتى يدونا تحميره شابه، وهكذا يكون معنا واجد. بعدها نجو نطلعوا الكراتان تاعنا. انا اخترت هذا ال plat اللي يدخل ال four، درت له كمية من la béchamel اللي كنت ضفت لها جبن طري، يعني ديروا كمية تكون مليحة باش تجيكم بنينه. بعدها ضفت عليها pâté حار، ضفت fromage râpé، وضفت les frites اللي كنت قليتهم من قبل، وضفت كمية من la béchamel هكذا باش تجيكم الكراتان تاعكم مشمخ وما يجيكمش ناشف. ونضيفوا les escalopes تاعنا بهذه الطريقة، وفي الاخير نديروا لهم كمية مليحة تاع la béchamel بهذه الطريقة، وضفت عليهم fromage râpé من الفوق باش يزيد لنا في البنه ويعطينا تحميره شابه. وديتو لل four حتى يتحمر ويعطينا هذه النتيجة اللي راكم تشوفوا فيها. شوفوا الكراتان تاعنا جا ما شاء الله بزاف بزاف بنين ومشمخ من الداخل. ننصحكم تجربوا هذه الوصفة واكيد راهي رايحة تولي لكم ادمان. اذا عجبتكم وصفتنا نهار اليوم ما تنساوش j'aime، commentaire، ونتلاقاو في وصفات قادمة ان شاء الله.